نسمع حاجة من شعرك العامي. طيب تمام، هقول نص اسمه زمار الحي. كان القمر جمع النجوم وعمل أهلة مدهشة حوالين إطاره الخارجي داخل حزام الكرنفال على خصر السماء. كان القمر جمع النجوم وعمل أهلة مدهشة حوالين إطاره الخارجي داخل حزام الكرنفال على خصر السماء. كل القبيلة اتجمعت، سادة وعبيد والمنبوذين وحشرات الجحور والطير. مال الجريد مع نغم الإيقاع طربا أخضر وأصفر، والسعف والبوص زين إطار المهرجان. خلفه عذار الحي الفاتنات ينظر بمكر الديابة بين الشراشف والخجل، وكل ما في الحي بخضوع امتسل لصوت الشاعر الفارس في قومه. بعدما أنهى أصطه بمدح نفسه على الملأ، سيفه اترفع نوره برق جرح الأنف عين الذليل. مهمل من حتى حشرات النهار والليل، من وسط كم المرهونين بالذل، قدم بنفسه على البساط بغباوة استهلال. فار عليه ضحك القبيلة غرقه في شبرين من الخزي الكثيف. من تحت طبقات الخجل طلع الجمع المهيب، حجر لسانه كجزع شجرة في بير وجف. داب الكلام واما خطى باب شفايفه لعابه سال على جمر صدره فاتبخر، وعمل سحاب الضحك بتنقط دموع نجمه قفل. وفي نفسه قال انا لو هقول ما كنت همدح في القبيلة شيء، كم كنت اتمنى انول حكمة ارصد حقيقة فالكلام يسمع. كان نفسي اكون شاعر في وسط القوم انزف جروح كل البشر في الليل، يحن ليا الحجر من نشوة المويل، اشكي لمين وفي عرفنا جزع الشجر اذا سكن الفراغ جواه ما يستعمل ولو مربط بعير ضله. رفع راسه مضطرب قال للجميع عن جهل، زمار الحي لا يطرد وانا في غيره هكون، ضحكوا الجميع حتى الحصى وانفضوا من حبل. دي اللي انت خدت بيها الجايزة؟ لا، ده نص جديد اللي فزت بيها، كان نص اسمه سفر جلاتيا. هسمعه.